إذا مشاهدينا متابعينا، مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو الجديد والحصري من قناة دنيا تيفي. تاريخ اليوم هو 3 فيفري 2023. كما راكم تشوفوا الآن رانا في ولاية سيدي بلعباس، راح نديروا فيديو صباحي خاص بأسعار الكلاب هنا بسوق سيدي بلعباس. نذكر المتابعين أنه هذا السوق يفتح كل يوم جمعة، تحديدا هذا المكان يسموه CPR. عندنا اول عرض للبيع، عندنا هذه الكلبة واسمها مايا، هاي لك مايا، راهي مع ولادها اللي راهم للبيع، ماشي مايا عندها ولادها بزاف شابين. خويا صباح الخير، ça va لاباس؟ الحمد لله. جبت شوية المال، نشوفوا الجراوه قبل ومن بعد. هام ليك ولاد مايا. شحال كاين هنا؟ كاين 10 هنا كاين 10 les chiots، 10 جراء راهم للبيع. Les mâles شحال كاين هنا؟ كاين 4 les mâles وكاين 6 femelles. كاين 4 les mâles و6 les femelles. هاي لك مايا، نشوفوا مايا. مايا وش بيك؟ مدريسيا مدريسيا، ها؟ ماشي مدريسيا، تقدر تمشيها هنا نشوفوها، معليش مشيها هنا شوية. هاي لك مايا باش تشوفوا ولادها à peu près كيفاش يخرجوا. هاوليك واسمو؟ داركو. داركو، هاوليك وراه داركو، عنده 14 شهر، هذا هو بابات les chiots. داركو مدريسي. OK واش بيه؟ دا ضربه في رجلو. اها داركو قل لي شحال مساومينك في les chiots؟ ما ساومونيش، مازال ما ساوموش. اللي حب يخير واحد. شحال numéro؟ 0559 0559 09 39 39 70 70. المكان هو وهران. هذا جنا من ولاية وهران. تحياتنا الناس وهران من الشرق إلى الغرب. يعطيكم الصحة على المشاركة، شكرا. إذا متابعينا عرض آخر للبيع، عندنا هاد les chiots. قل لي شحال العمر هنا؟ العمر هنا هو شهر و7 أيام. وشحال مساومين هنايا؟ مازال ما ساوموش السيد. شحال كاين les mâles هنا؟ كاع les mâles هادو، كاع les mâles. والبيع شحال بالتقريب السعر؟ 3. قال لكم راني طالب 3 ملايين في الجرو هنا. إذا متابعينا رقم الهاتف هو باش تتواصلوا مع صاحب الجراء. شحال numéro؟ 05 49 65 24 03. المكان هو غليزان. هذا جنا من ولاية غليزان. تحياتنا الناس غليزان من الشرق إلى الغرب. ما تنسوش تبارطاجيو الفيديو على 58 ولاية. خويا شكرا على المشاركة، يعطيك الصحة. إذا متابعينا عرض آخر للبيع، هاد le chien اسمه ماكس والعمر تاعو شحال؟ عام و4 شهور. ماكس. ماكس. شحال معطينك في هذا؟ عطاوني السوق اللي فات 22. السوق اللي فات؟ عطاوني 2 ملايين و200 السوق اللي فات. وهذا السوق شحال؟ مازال ما ساومونيش. وانت شحال طالب فيه؟ طالب فيه 3 لا ربي يكتب. 3 ملايين. لا ربي يكتب. ان شاء الله يا ربي. مدريسي ماكس. شوية شوية. قال لكم شوية شوية، بصح هذا الكلب هايل، جاي gabarit والشعر تاعو جاي خشينه. ماكس ماكس. رقم الهاتف هو باش تواصلوا مع صاحب الكلب، numéro تاعك شحال؟ 06 76 22 13 03. المكان هو سيدي بالعباس، تقدروا تواصلوا معاه. ماكس. متابعينا عشاق الكلاب، عندنا هذه الكلبة واسمها بيلا. بيلا هاكي، بيلا هاكي. قل لي زايدة عندك الكلبة هذه؟ عندي واه. زايدة عنده. عندي. وتسمع سقيت لها جات تجري. عندي بواها امها. شحال في عمرها بيلا؟ عندها 4 شهور. عندها 4 شهور. عندها 4 شهور. عندك غير بيلا في الدار؟ عندي غير بيلا. هذا ما قال لكم قالت لي غير بيلا، الاخرين كاع تباعوا. بيلا جاية شغل ظريفة على بالك. بواها ما جبتها صاحبي. بواها نهضر معاه. رقم الهاتف باش تواصلوا معاه 06 06 96 60 24 16. المكان هو؟ المكان هو؟ حي بومليل. بومليك عفوا، المكان هو حي بومليك، تقدروا تواصلوا معاه. كي تقولها ابوا تنباح. ابو بلا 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 بيلا ابو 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 اسي اسي بلا اسي بلا اسي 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 بابوجي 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 اي بابوجي. إذا متابعينا عشاق ال caniche، عندنا هاد les chiots هنا كاين زوج، les mâles هادو ولا les femelles؟ mâle les femelles، ورا ال mâle الابيض ال mâle والكحل هذاك femelle. تقدر خويا العزيز تقدر تجبد هذاك جيبوه منا باه نصورو، voilà حطو تما. هاوليك هادي la femelle وهذا ال mâle. العمر تاعهم شحال؟ عندهم شهرين. هذا شحال شبيب زايدين عندك هادو؟ زايدين عنده. من جيتنا الولاية؟ عين تيموشنت. هذا جانا من عين تيموشنت. بردانين. هذا في الجيو طوالوها. وشحال السعر هنايا à peu près بالتقريب؟ بعناهم 700، بعنا خوتهم 700. 700 قال لكم خاوتهم بعتهم 700,000. وهذا شحال طالب فيه الابيض؟ 700. قال لكم راني طالب 700. هذا عرض حصري. ديروا ال maximum باش تعيطوا له قبل ما يروح ال chiot اللي راه يحوس على هذا النوع من الكلاب. رقم الهاتف هو باش تواصلوا معاه 07 82 30 60 77. المكان هو عين تيموشن، تقدروا تواصلوا معاه. إذا مشاهدينا عرض آخر للبيع. عندنا هذه الكلبة، هذه اسمها ديانا روتفايلر، العمر تاعها هو عام ونص. دنيا لهنا معليش، عندها عام ونص. مولاها قال لي والدها زوج خطرات deux fois. ديانا avancez لهنا معليش. والسيد قال لكم مازال ما ساومونيش. Non non ايه Non. السيد قال لكم مازال ما ساومونيش. رقم الهاتف هو للتواصل. شحال ال numéro تاعك؟ اكتبي شوية. 06 06 68 68 61 61 87 87 17 17. المكان هو سيدي بالعباس، تقدروا تواصلوا معه. رقم الهاتف راهو جاهز. شكرا على المشاركة. Pas touché. اذا متابعينا، هذا الكلب اسمه جاك، عنده عام ونص، والسيد راه مساومينو 2 ملايين. جاك جاك هاك. À patte، عطيها patte. ايه ايه، اس اس، عطيها patte، عطيها patte، ايه. جاك هاك، قل لي مدريسي جاك؟ دريسي. وين دريسيتو هذا؟ دريسي انا وحدي. وحدك. من جيتنا؟ بالعباس. هذا من بالعباس. تحياتنا الناس بالعباس مجددا. وش حرك طالب فيه انت هذا؟ على حساب الشارع. À peu près بالتقريب. 3 ولا بيع. 3. قال لكم راني طالب فيه 3 ملايين. جاك جاك. رقم الهاتف هو باش تواصلوا مع خويا العزيز. شحال ال numéro تاعك؟ 06 71 06 71 3 23 24 24 53. 53 عفوا. المكان هو سيدي بالعباس، تقدروا تواصلوا معاه. تقدر دير دوره خفيفة هنا برك هكذا. يا مصوروا. اذا متابعينا عشاق المالينوا، عندنا جراء للبيع، ولاد هذا الكلب اسمه ماكس. هاوليك ماكس، هاو بردان شوية. مين جانا ماكس؟ وش من الولاية؟ منا هذا بالعباس، هذا منا من ولاية بالعباس. ماكس شحال في عمره؟ سنين. عنده 5 سنوات. مدريسي ماكس؟ ريتي شوية لاباس. ماكس. اي ماكس ماكس. هاي الكلب هذا هاي هاملك ولادو، عنده 3. شحال عنده؟ 3 هكذا. انت جبت غير هادو؟ جبت غير الاخرين في الدار. جاب غير هادو، الاخرين خلاهم في الدار. D'accord معليش. هنا شحال عندنا les mâles؟ هنا كاين زوج les mâles femelle. هنا كاين زوج les mâles و femelle. هادو les mâles، هادو اللي راكم تشوفوا فيهم les mâles، هادو ولاد ماكس. العمر تاعهم شحال؟ عندهم شهر و10 ايام. عندهم شهر و10 ايام. وهذه femelle، ها هي، هذه هي la femelle. اذا متابعينا، رقم الهاتف هو باش تتواصلوا مع صاحب الكلب ماكس. شحال ال numéro تاعك؟ 06 06 65 65 76 40 40 99. 99. المكان هو تحديدا بوخليفي. بوخليفي. بلدية بوخليفي. D'accord. المكان هو بوخليفي، تقدروا تتواصلوا معاه. يعطيك الصحة على المشاركة، شكرا. قدرت تمشي شوية هنايا. اذا متابعينا عندنا هاد le chien هذا اسمه ماكس. هايتو منا هايتو منا، هذا اسمه ماكس، عشاق ال berger allemand. شحال في عمره ماكس؟ 10 شهور. شحال ساوموك؟ مازال ما ساوموش. ماكس ماكس اروح. ما بيه والو في رجلو، même البرد راهي البرودة. رقم الهاتف باش تواصلوا معاه شحال؟ 07 83 34 38 03. المكان سيدي بلعباس، تقدروا تواصلوا معاه، عشاق الكلاب. اذا متابعينا عندنا هاد la femelle عندها شهرين 2 mois. ال vaccin الاولى دارتها ولا مازال؟ مازال ما دارتش. معليش نسقسيك، ماكش تبان ماكش تبان. واش بيك؟ ها؟ ما راكش تبان، اروح هنا باش يخرج صوتك برك. واش بيك خفت؟ لا لا معليش ماكش تبان، ها الكلب برك اللي راه يبان. قل لي واش رايك في la femelle هذه؟ انا عجبتني. لا شاب، انا تبان لي باين نشريها على الله ما نعرف. هايلة. عطيتها 21 و هذه تاع 10، هذه تاع élevage. هذه شحال البيع تاعها بالتقريب؟ 3. قال لكم راني طالب 3. راك مسميها ولا مازال ما سماهاش؟ رقم الهاتف لا حاب يخليه لي؟ non ما حش يخلي لي numéro. خويا شكرا على المشاركة، يعطيك صحة. اذا متابعينا عشاق المالينوا، عندنا هاد le chien هذا اسمه سيزار. العمر تاعو شحال؟ عنده عام وشهر. سيزار هاك سيزار، شحال ساوموك فيه هذا؟ شحال ساوموك؟ مازال ما ساوموش. مدريسي مدريسي مدريسي، قال لكم مدريسي. سيزار شبيب الكلب هذا. رقم الهاتف شحال numéro تاعك؟ numéro 06 73 79 49 31. المكان هو سيدي لحسن، تقدروا تواصلوا معاه، عشاق المالينوا. إذا متابعينا عرض آخر للبيع، عندنا هذه الكلبة هذه اسمها روزا، هذه petite taille. روزا شحال معطينك فيها هذه؟ مازال ما ساوموهاش. روزا روزا هاكي، انت شحال طالب فيها هذه؟ مازال. هذه من جاتنا؟ واش من الولاية؟ هذه جاتنا من عين تيموشنت. تحياتنا للناس عين تيموشنت. رقم الهاتف باش تتواصلوا معاه شحال numéro تاعك؟ 06 55 86 07 09. روزا شحال في عمرها ذكرني؟ 5 شهور. روزا باش بعيد واحد ما بعيدش. زعمات.